أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. إن شاء الله نتكلم في وضع المرأة في الكتاب المقدس. وضع المرأة في الكتاب المقدس. أولا أحكام الحائض في التوراة. أحكام الحائض في سفر اللاويين الإصحاح 15 إلى عدد 19. لاويين 15-19. إذا كانت امرأة لها سيل وكان سيلها دما في طمسها وكان سيلها دما في لحمها ف7 أيام تكون في طمسها. 7 أيام تكون في طمسها. وكل من مسها يكون نجسا إلى المساء، وكل ما تطلع عليه يكون نجسا. وكل من مس فراشها يغسل ثيابه بماء ويستحم بماء ويكون نجسا إلى المساء. وكل من مس متاعا تجلس عليه يغسل ثيابه ويستحم بماء ويكون نجس إلى المساء. فالمرأة في الكتاب المقدس نعم نجاسة الكلب بالضبط كالكلب. نعم كالكلب بالعكس الكلب أنظف منه. الكتاب المقدس يقول ان المرأة نجسة إذا نزل عليها الحائض. المكان اللي تقعد فيه نجسة، الفراش اللي تجلس عليه نجسة، كل شيء نجس. ولو مسيت أي شيء تجلس عليه يبقى أنت نجس وتستحمى، وبعد الاستحمام والغسل تبقى نجس إلى المساء. وليس كده بس، الكتاب المقدس يا إخوة أحباء يقول أن الرجل ينزل عليه الدم يحيد كالمرأة. الرجل يحيد ينزل عليه الدم ويحيد. وإن اتبع معها رجل فكان تمسه عليه، يعني الرجل ينزل عليه الدم يبقى عليه الحفظ، يبقى عليه العادة الشهرية. وإن اتبع معها رجل فكان تمسه عليه فيكون نجسا 7 أيام. الراجل الذكر نجس 7 أيام عليه الحيض. وكل فراش يضطجع عليه الراجل يكون نجسا. وإذا كانت امرأة يسيل دمها في غير وقت طمسها فتكون أيام سليان نجاستها كما في أيام طمسها إنها نجسة. وكل الأمتعة التي تجلس عليها تكون نجسة كنجاسة طمسها. وكل من مسهن يغسل ثيابه ويستحب بماء ويكون نجس إلى المساء. بعد ما تغسل الغسل وتستحمى تبقى نجس إلى المساء زي الكلب بالضبط، زي الكلب. وإذا تطهرت من سيلها تحسب نفسها ثم تطهر. وفي اليوم الثامن تأخذ لنفسها يمامتين أو فرخ حمام وتأتي بهم إلى الكاهن إلى بيت خيمة الاجتماع. طبعا ده هو السبب الرئيسي في الكنائس ان القساوسة يزنوا بالنساء النصارى في الكنائس. ليه؟ لأن اللي دخل القسيس والراهب واحدة عليها الدم والحيض تروح لها خدامة يمنتين وحمامتين وتروح للكنيسة. مال القسيس ومال هذا الكلام. وده السبب من ضمن الأسباب لموضوع برسوم 5000 في مصر يديها البركة. اللي دخل ده في البركة. طيب هذا أول حاجة أحكام الحائض. 2 يا إخوة أحباء، الكتاب المقدس يقول إن ولادة الأنثى تضاعف نجاسة الأمهات. ولادة الأنثى تضاعف نجاسة الأمهات. ففي سفر اللاويين الإصحاح 12 العدد 1 يقول إذا حملت امرأة وولدت ذكرا تكون نجسة 7 أيام. 7 أيام. وإن ولدت أنثى تكون نجسة 2 أسبوع. ليه يا إخوة؟ ليه الولد أسبوع والبنت 2 أسبوع؟ ليه التفرقة العنصرية ده؟ في تفرقة عنصرية. ليه؟ ايه الدليل العلمي عندك ان ولادة الأنثى تضاعف نجاسة الأمهات؟ ليه الولد أسبوع والبنت 2 أسبوع؟ طبعا لأن وضع المرأة في الكتاب المقدس كالكلب، يعني حيوان. كمان الكتاب المقدس يقول سفر اللاويين 12:1. لاويين 12:1. الكتاب المقدس كمان يقول ان الله سبحانه وتعالى خلق المرأة من اجل ان يستمتع بها الرجل فقط.
من أجل أن يستمتع بها الرجل فقط، خلقها من أجل الرجل، وإن المرأة ليست مجد الله عز وجل. الكلام ده فين؟ رسالة بولس الأولى إلى كورنثوس الإصحاح 11:7. رسالة بولس الأولى كورنثوس الإصحاح 11:7 يقول: الرجل لا ينبغي أن يغطي رأسه لكون صورة الله ومجده، وإما المرأة فهي مجد الرجل، لأن الرجل لم يخلق من أجل المرأة بل المرأة من أجل الرجل. سامعين الكلام يا أخوة أحباء؟ يعني الرجل مجد الله بينما المرأة مجد الرجل، وإن الله لم يخلق الرجل من أجل المرأة بل المرأة من أجل الرجل. يعني الله سبحانه وتعالى خلق بس المرأة حتى يستمتع بها الرجل. الكتاب المقدس كمان بيقول لك إن المرأة هي الشر. المرأة هي الشر. المرأة هي الشر. سفر زكريا الإصحاح 5:8. زكريا 5:8 يقول: وكانت امرأة جالسة في وسط الأيفة أي الحديقة، فقال الملاك هذه هي الشر. حسب الكتاب المقدس المرأة هي الشر. زكريا 5:8. كمان الكتاب المقدس يقول أن الرجل يسود على المرأة. الرجل يسود على المرأة. فعندك في التكوين الإصحاح 3:13 يقول: وقال الرب للمرأة حين أغوت آدم: تكثير وكثر أتعاب حبلك بالوجع تلدين أولاد، وإلى رجلك يكون اشتياقك وهو يسود عليك. الرجل يسود على المرأة. تكوين 3:16. أحكام مضاجعة المرأة في الكتاب المقدس. أحكام مضاجعة المرأة في الكتاب المقدس. عندك سفر اللاويين الإصحاح 15 العدد 16. لاويين 15:16. ده بيقول إيه؟ وإذا حدث من رجل اتباع ذرة يرحب كل جسد بماء ويكون نجسا إلى المساء وكل ثوب وكل جلد يكون عليه اتباع ذرع يغسل بماء ويكون نجس إلى المساء. يعني كل يوم تكون نجسة والست نجسة إلى آخر اليوم نجسة يعني، وتستحمى بمية وبرضه نجسة إلى المساء. سفر اللاويين 22:17. لاويين 22:17. فمتى غربت الشمس يكون طاهرا، ينتظر حتى غروب الشمس بعد كده يكون طاهرا. سفر اللاويين 15:18. والمرأة التي يتجه معها اتباع زرع يعني جماع يستحمان بماء ويكون نجسين إلى المساء. يعني بعد ما تستحمى وتغسل الغسل تبقى نجسة إلى المساء. يعني والله يا إخوة، والله كالكلب يا إخوة. المرأة في الكتاب المقدس ما في فرق بينها وبين الكلب، نجسة كالكلب والله. الكتاب المقدس كمان بيقول ان المرأة في الكنيسة تجلس على الكرسي وتكون زي الكرسي اللي بتجلس عليه. يعني لا تتكلم على الإطلاق ولا كلمة ولا تنطق بكلمة واحدة. يعني زي ما بقول في أمريكا زبت يعني تقفل بقك بالسوستة. يعني الأمريكان لهم تعمير زبت يعني اقفل بقك بالسوستة. فهنا بيقول لك الكتاب المقدس يجب على المرأة ان هي في الكنيسة ان هي لا تتكلم بكلمة واحدة. فعندك في رسالة بولس الذي غير دين المسيح، رسالة بولس الأولى إلى كورنثوس الإصحاح 14 العدد 34 يقول: لتصمت نساءكم في الكنائس. ما تتكلمش ولا كلمة، تخرس، لأنه ليس مأذون لهن أن يتكلمان. ما فيش إذن لهم يتكلموا، يقعدوا ساكتين، بل يخضعن كما يقول الناموس. يعني الخضوع إذلال، سبدود. المرأة سبدود يعني مذلولة، ذل للكلاب، تقعد كده زي الكلب على الكرسي ما تتكلمش. بل يخضعن كما يقول الناموس أيضا. ولكن إن كنا نريدن يتعلمن شيئا فلا يتكلمن رجلهن في البيت، لأنه قبيح بالنساء أن تتكلم في الكنيسة. قبيح بالنساء أن تتكلم في الكنيسة. لكن النص بالإنجليزي أقوى من العربي. النص بالإنجليزي بيقول إيه؟ It's
shame for woman to talk in the church. shame يعني إنه عار، من العار أن تتكلم المرأة في الكنيسة. النص الإنجليزي كينج جيمس فيرجن بيقول لك shame يعني عار، يعني من العار أن تتكلم المرأة في الكنيسة. الله أكبر. الكتاب المقدس كمان يا إخوة أحباء يقول أن المرأة تورث كالمتاع وكالأساس وكالمال. المرأة في الكتاب المقدس تورث، المرأة تورث. فعندك في التثنية 25:5 يقول، تثنية 25:5 يقول: إذا سكن يا إخوة معا ومات واحد منهم وليس له ابن فلا تصير امرأة الميت إلى خارج البيت لرجل أجنبي أخو زوجها يدخل عليها ويتخذه لنفسه زوجة. يعني حسب الكتاب المقدس ان الرجل يرث المرأة. يعني لو رجل كان متجوز ومات أخوه يرث امرأته كالفلوس وكالأمتعة. طب لو المسكين ده يا إخوة أحباء، المسكين رفض الزواج، أنا مش عاوز أتجوزها، أنا مش موافق، يعملوا إيه المسكين اللي رفض الزواج؟ فإن أصر وقال لا. وإن لم يرضى الرجل أن يأخذ امرأة أخيه، تصعد امرأة أخيه إلى الباب إلى الشيوخ، تفتح الباب وتروح للشيوخ وتقول: قد أبى أخو زوجي أن يقيم لأخيه اسما في إسرائيل ولم يشأ أن يقوم لي بواجب أخي الزوج، فيدعون شيوخ المدينة ويتكلمون معه. فإن أصر وقال لا، أنا مش عاوز أتجوزها، أنا رافض، هتغصبون عليكم ليه؟ ليه مش عاوز أتجوزها؟ فإن أصر وقال لا وقال أنا أرضى أن أتخذها، حينئذ تتقدم امرأة أخيه أمام أعين الشيوخ، تتقدم أمام أعين الشيوخ، تتقدم أمام أعين الشيوخ وتخلع نعله من رجله، تخلع الجزمة من رجله وتبصق في وجهه، تخلع الجزمة وتطف في وشه. ليه؟ لأن المسكين مش عاوز يتجوزها، المسكين مش عاوز يتجوزها، تروح خلع الجزمة وتطف في وشه وتقول: هكذا يفعل بالرجل الذي لا يبني بيت أخيه فيدعى اسمه في اسم إسرائيل بيت مخلوع النعل. فالرجل المسكين يسموه عشان رفض الجواز يسموه بيت مخلوع الجزمة. يعني لمؤاخذة مسخرة والله، يسموا الرجل المسكين بيت مخلوع الجزمة. ديتروميني شابتر 25 فيرس 5، ديتروميني 25 فيرس 5. كمان يا إخوة أحباء الكتاب المقدس يقول إن من حق الرجل أن يبيع بنته. الكتاب المقدس يقول من حق الرجل أن يبيع بنته، يعني المرأة تباع وتشترك العبد. أين الدليل على ذلك؟ المرأة تباع وتشترك العبد، نعم من حقه يبيع بنته. الكلام ده موجود في سفر الخروج الإصحاح 21:7. الخروج 21:7 يقول من حق الرجل أن يبيع بنته. كمان الكتاب المقدس يشرح لنا كيف تستطيع المرأة أن تخلص زوجها من معركة أو خناقة أو شكلة. يعني إزاي لو جوزك بيتخانق أو بيشاكل أو في معركة كيف تخلصين زوجك؟ بيشرح الكتاب المقدس ويقول سفر التثنية الإصحاح 25 العدد 11، تثنية 25:11: إذا تخاصم رجلان بعضهما ببعض رجل وأخوه وتقدمت امرأة أحدهما لكي تخلص رجلها من يد ضاربه، تعمل إيه؟ فمدت يديها وأمسكت بعرته، مدت يديها وأمسكت بعرته تقطع يديها. فهنا الكتاب المقدس بينصح كل السيدات النساء عندما يكون زوجك في معركة، فالطريقة الوحيدة ان انت تخلصي رجل من رجلك زوجك ان انت تمسك عورة الراجل اللي بيتخانق معاه، تمسك عورة الراجل اللي بيتخانق معاه. تثنية 25:11. نرجع تاني الوقت ده ايه حكم المرأة المقذوفة بالزنا في الكتاب المقدس. حكم المرأة المقذوفة بالزنا في الكتاب المقدس.
سفر العدد 5:12. سفر العدد 5:12. إذا زاغت امرأة رجل وخانت خيانة واتجع معها رجل اتجاع زرع، خانت جوزها واتجعت معها اتجاع زرع، وأخفى ذلك عن عين رجلها واستطرت وهي نجسة وليس لها شاهد، نجسة وليس لها شاهد، يأتي الرجل بامرأة للكاهن. طبعا برسوم، هي دي مشكلة برسوم يا إخوة، برسوم. يأتي امرأته للكاهن ويأتي بقربانها معها عصر الأيسة من طحين شعير، لا يصب عليه زيتا ولا يجعل عليه لبانا فيقدمها للكاهن. ويا إخوة أحباء، أنا بسألكم يا إخوة أحباء، اللي دخل الشعير مع اللبان مع الزيت في واحدة زنت؟ اللي دخل الشعير مع اللبان مع المستكة مع الحبهان في واحدة زنت؟ فيقدمها الكاهن ويقفها أمام الرب، ويأخذ الكاهن ماء مقدسا في إناء خزف، ويأخذ الكاهن من الغبار الذي في أرض المسكن ويجعله في الماء. طب أين اللي دخل الغبار اللي في المسكن؟ ليه بتاخد الغبار اللي في المسكن؟ اللي دخل الغبار اللي في المسكن واحدة زنت. وبعدين ويأخذ الكاهن المرأة أمام الرب ويكشف رأس المرأة ويجعل في يديها تقدمة التذكار التي هي تقدمة الغيرة، وفي يد الكاهن يكون ماء اللعنة المر. طبعا فيلم هندي، طبعا انت تسمعوا دلوقتي الفيلم هندي في الكتاب المقدس. ويستحلف الكاهن المرأة ويقول لها إن كان لم يتجع معك رجل، وإن كنت لم تزيغي إلى نجاسة من تحت رجلك فكوني بريئة من ماء اللعنة، من ماء اللعنة هذا المر. طبعا يا إخوة أحباء، ده بيفكرنا بمسرحية يوسف وهبي لما بيقف على المسرح يقول إيه؟ عليك اللعنة عليك اللعنة، نفس الكلام يقف الأسيس لا عليك اللعنة عليك اللعنة. ولكن إن كانت زاغت من تحت رجلك وتجنست وجعل معك رجل غير رجلك مضطجعا، استحلف الكاهن المرأة بحلف اللعنة عليك اللعنة عليك اللعنة عليك اللعنة. استحلف المرأة بحلف اللعنة يقول الكاهن المرأة يجعلك الرب لعنة وحلفا بين شعبك بأن يجعل الرب فخذك ثاقل وبطنك وارما ويدخل ماء اللعنة في أحشائك لورم البطن ولإسقاط الفخذ، فتقول المرأة آمين آمين آمين. ويكتب الكاهن هذه اللعنات في الكتاب. أنا بقرأ من الكتاب المقدس، يعني ما بقرأش من سمير ولا سنتان ولا جريندايزر، ده من الكتاب المقدس يعني. ويأخذ الكاهن هذه اللعنات الكتاب ثم يمحاها في الماء المر، ويدخل المرأة ماء اللعنة المر فيدخل ماء اللعنة المرارة. ويأخذ الكاهن من يد المرأة تقدمة الغيرة ويرد التقدمة أمامها ويقدمها إلى المذبح، ويقبض الكاهن من التقدمة تذكارها ويوقدها على المذبح، وبعد ذلك يسقي المرأة للمرارة الماء، ومتى سقاها الماء فإن كانت قد تنجست وخانت رجلها يدخل فيها ماء اللعنة للمرارة فيرم بطنها وتسقط فخذها وتصير المرأة لعنة في وسط شعبها. وإن لم تكن المرأة قد تنجست بل كانت طاهرة تتبرر وتحمل بزرع. هذه هي شريعة الغيرة إذا زالت امرأة من تحت رجلها وتنجست. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير على حسن الاستماع.